السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وباحوال طيبه يا ربي، امين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير يا ربي وعلى الجميع المسلمين يا ربي، امين. ومبروك عواشركم. وكما قلت لكم هاد الخوت، هاد القناه هادي الله يلا على حسابكم وليت كنحط فيها الاعلانات. في الاول كاع ما كنت ندير في هاد الاعلانات، انا كنت ندير فيها محتوى اخر، ولكن على قبلكم نتوما درت معكم هاد الشيء وحطيت لكم هاد الاعلانات حتى في هاد القناه هادي. وكنتمنى لكم حتى نتوما ما تنساوش الجهد ديالنا وديروا معنا لايك واشتراك. وكنتمناو اي واحد اول مره غيشوف هاد القناه يدير لنا لايك ويدير لنا اشتراك، يعني subscribe. والله يسهل على كل واحد يا ربي، امين. اللي كيدير الخير راه ربي كيردو ليه، واللي كيدير الشر راه ربي كيردو ليه. والمهم الخوت بلا ما نطول عليكم ونبداو على بركة الله. وانا كنشكر كاع الناس اللي مشاركه معايا، وكنشكر كاع الناس اللي كدير معايا اللايك، حيت عارفهم، حيت اي واحد كيدير لك لايك يعني كيقدرك، كيقول لك هاك اخويا اللايك ديالك، يعني القلب ديالو كيكون حنين، كيكون لطيف. والله راه بنادم راه من ابسط حاجه كيتعرف. والمهم الخوت والخواتات نبداو على بركة الله. السلام عليكم، انا مريم من مدينة طنجة، عمري 30 سنة، بغيت شي ولد الناس يكون خدام على راسو وما تكون فيه حتى بلية، والسن ديالو من 33 الى 42 سنة، اما يكون في طنجة ولا خارج المغرب. الرقم واتساب ديال الاخت مريم 07 76 44 29 12. الله يسهل عليك اختي مريم، والله يسهل على كل واحد. انا ديما كندعم معكم، حيت نتوما كدعيو معايا. دخلوا لشي قناه ديال الزواج وشوفوا الاعلان ديالكم اللي غادي يتحط، واش هذاك السيد اللي غادي يحط لكم الاعلان واش غادي يقول لك الله يسهل عليك اختي ولا لا، غير غيدوز لك الاعلان وغيدوز الاعلان الاخر، باغي هو غير اشتراك وصافي. حنا ما باغينش، حنا باغيين كلشي، باغيين نتعاونوا مع بعضياتنا. ديروا معايا اشتراك ولايك وانا راه كما كدعيو معايا كندعي مع خوتي. السلام عليكم ورحمة الله. الاسم صادق، العمر 42 سنة، مؤهل جامعي، طالب، يعني طالب زوجة، أهم شيء تكون مصلي، يعني تكون كتصلي. العمر ديالها من 25 سنة حتى 30 سنة، وحسن الخلق وشكرا والشكل، يعني حسن الخلق والشكل. رقم واتساب +24 9 11 44 4 47 69. الله يسهل عليك السي صادق، يعني هاد الصادق هذا من موريتانيا، يعني باغي شي وحده في العمر ديالها 42 سنه. المهم شي وحده في موريتانيا وباغا تواصل مع هاد السيد تواصل معاه. والمهم كنتمنى لشي بنت يعني من اكادير، لا من الرباط، من خريبكة ولا تادلة ولا بني ملال ولا فقيه بن صالح، اللي عندها العمر 27 حتى لتحت تواصل معايا وتكون عزبه، يعني تواصل معايا، حيت كاين واحد السيد من تادلة يعني هو باغي يتزوج، يعني باغي هو في ايطاليا باغي شي وحده تكون معقوله، واللي باغا هاد السيد هذا تواصل معايا، وهذاك السيد راه معقول الحمد لله، كلشي انا عندي هنايا معقول. والله قليل فين تحط عندي هنايا شي واحد كينقز من المقله، ولكن كيجيبها في راسو هذاك اللي كيبقى ينقز. المهم السلام عليكم، انا سنة من طاطا، عمري 43 سنة، باغيه شي واحد ولد الناس درويش بحالي، ويكون من بين 50 سنة حتى 49 سنة. والرقم واتساب ديال الاخت سنة 06 48 96 41 43. والخوت ديروا j'aime الفيديو، والله يسهل عليك اختي سنة، ويسهل علينا ويسهل على الجميع يا ربي، امين. وكما قلت لكم الخوت ما تنسوش ديروا معنا اللايك والاشتراك ونتعاونوا مع بعضياتنا. السلام عليكم، انا رشيدة من مدينة قنيطرة، العمر ديالي 45 سنة، عازبة، 07 العمر، رقم واتساب 07 18 16 52 22. والمهم الحمد لله شحال من واحد انا كنفاجئو دابا راه شحال من واحد تيقول راه عزيز نسى لينا الاعلان. ولكن انا حتى اعلان ما كنساه، والله الا كيتحط عندي ملي كنصيب الوقيته ديالي خاويه رانا كنحطو لخوتي، كنحط لكم الاعلانات. راه كاينين شي اعلانات ديال شي ناس اخرين كيتحطوا ما فيهمش الرقم كاع، واخا يكون فيهم حتى الرقم تيكون رقم وهمي كما قلت لكم، حيت بنادم باغي يطلع غير المشاهدات. انا الحمد لله كنحط لكم النوامر، كنحط لكم النوامر صحاح، تنحط لكم الاعلان صحيح، وتفاعلوا معنا حتى نتوما وديروا معنا لايك واشتراك. والمهم كما قلت لكم هذه ال message هذا خصوصي للبنات اللي ساكنه في تادله ولا تا خنيفره ولا بني ملال ولا فقيه بن صالح ولا خريبكه ولا واد زم، تواصل معايا. يكون العمر ديالها من 27 لتحت وتكون عزبه، حيت كاين واحد السيد من ايطاليا باغي شي وحده من هاد النواحي هادو، هو يعني باغي من هاد النواحي هادو. السلام عليكم اخي، الاسم المستعار هبه، العمر 48 سنه، مطلقه، اشتغل في شركه، الوزن 84 والطول 1.70 متر، اود زوج من انسان معقول ويخاف الله ويكون مسؤول، يعني يكون مسؤول عليها، يعني يكون مسؤول عليها. الرقم واتساب ديال الاخت هبه 06 79 75 27 63. ونعاود لكم الخوت الرقم واتساب 06 79 75 27 63. الله يسهل عليك اختي هبه ويسهل على الجميع يا ربي امين. وذاك السيد انا كنت غنحط ليه الاعلان، ولكن قال لي بغيت شي حاجه بلا اعلان بلا والو. المهم كما قلت لكم البنات اللي ساكنه هنا في هاد النواحي ديال واد زم وديال خريبكه وديال بني ملال وديال تادله وديال فقيه بن صالح، تحاول تتواصل معايا. هي كانت باغا تزوج وتكون معقوله، اللي باغا تزوج مرحبا. كما قلت لكم راه كاين واحد السيد من اوروبا يعني باغي يتزوج، وهو العمر ديالو 45 سنه. والمهم ما تنساوش الخوت تحاولوا تبارطاجيو معنا القناه، والله يجازيكم بالخير، نتعاونوا مع بعضياتنا، ومبروك عواشركم، والله يسهل عليكم يا ربي امين، ويسهل على الجميع. وكاع اللي كينوي الخير راه ربي كيرد ليه الخير باش كتمنى. وتقدر تطلب غير نص خبزه يقدر الله يعطيك خبزه، يعني هاد الهضره ما كاينش اللي يقولها لكم. اي واحد ديما يطلب الله، وراه الله كيسهل على بنادم. وديما قبل ما بنادم يمشي يخطب يتوكل على الله ويقرا واحد الصوره ويقرا شي حاجه. المهم كما قلت لكم في صندوق الوصف ديما كنخلي لكم الدعاوي، يعني كنهزهم من واحد التطبيق وكنحطهم لكم ديال الدعاوي ديال الزواج. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.